شنو هو ذنب طفل تزاد تحت القصف وتربى على صوت الطيارات الحربية؟ هذا السؤال كافي باش يهرس القلب ويهز الضمير. أطفال غزة عايشين واقع ماشي ديال الطفولة، عايشين رعب يومي، خوف وفقدان وصدمات نفسية اللي حتى الكبار ما قدروش يتحملوها. كيدخلوا المدرسة وما كيعرفوش واش غادي يخرجوا ولا لا، كينعسوا وما كيعرفوش واش غادي يفيقوا ولا لا. فين هي منظمات حقوق الطفل اللي كتبان غير في المهرجانات والندوات؟ علاش الصوت ديالهم ساكت قدام هاد الجرائم؟ ولا حقوق الطفل كتبدل حسب الجغرافيا والجنسية؟ أطفال غزة ماشي أرقام، راه عندهم أسماء وأحلام وقلوب صغيرة كتموت بالبطيء وسط صمت العالم. شو بدك للعيد؟ بوت. بوت؟ اه. اللي كيوقع اليوم في غزة خاصو يهز الضمير ديال البشرية، وما يبقاش السكوت هو اللغة الرسمية ديال المؤسسات اللي كتغرد خارج السرب وكتختار تشوف بعين وحده. ما تبقاش ساكت، شارك هذه الرسالة وخلي الصوت ديال اطفال غزة يوصل للعالم.